هنا ايش سويت بالعالم؟ يابا اقوى body، اقوى بلوز، حياكه، بناتي، ولادي، نسائي، رجالي، توفر داخل الجامعه. طبعا موجود عنده ولادي وبناتي، وهذا النسائي مالته. هسه هذا الولادي، بس باعوا لي، باعوا لي الجمال مالته. طبعا السعر 15,000 دينار. باعوا لي الجمال. طبعا هذا شنو قياسه؟ هذا قياسه 10 سنوات. حياكه، الشغل الاصلي، حياكه ام شاهيناز، هي تفصل واحنا نلبس. اول كمية واول موديلات راح تنعرض داخل المجمع. بس باعوا لي البلوز الولادي والنسائي والرجالي. بس باعوا لي الشغل. قاسم، افتح لي، افتح لي هذا، خلينا نشوفه. بس باعوا لي، مطلي يا بالله، مطه مطه هيك. بس باعوا لي، باعوا لي حياكه ام شاهيناز. اذا ينشق ترجع للمجمع، نعطيك واحد بمكانه. ينشق هذا، تجي تاخذ لك واحد كامل بمكانه. سعره 15,000 دينار. بس باعوا لي الجمال، حياكه full. هذا الموديل رقم 1. باعوا لي الموديل رقم 2. شوف لي، شوف لي، شوف لي، شوف لي الشغل، باع لي الجمال. هذا النسائي، هذا يا قياس؟ بس باعوا لي القياس مالته. هذا قياس medium، نسائي ورجالي يلبس. باعوا لي الجمال مالته. بس باعوا لي كمية الموديلات، موديلات خير من الله، والسعر مثل ما قلت لكم بسعر الجملة نبيعه.